شنو طاح؟ واو يا هو ال ping طاح يا bro. يلا لانسي ترى. ال ping طايح. Thanks Topnet. Gamers Community، اهلا وسهلا ومرحبا بكم، معكم فرات حميده au micro. اليوم نهار السبت 23 نوفمبر 2024، انتم تتابعوا في ال ping طايح على MTH Media Talents Hub وعلى IFM احلى راديو. هذا اول برنامج اعلامي تونسي يهتم خصيصا بال gaming، بال e-sports، بال développement jeux vidéo، بالذكاء الاصطناعي. موعدنا كل نهار السبت لقيت هذا من 10 حتى كشي نص الليل. نذكر اللي تنجموا تتابعونا live streaming على page Facebook نتاعنا راديو IFM، كيف كيف على ال page Facebook MTH Media Talents Hub. تلقاونا زاده 24 ساعة على 24 على IFM TV على اليوتيوب. l'émission هذه مجعوله باش تلم ال community نتاع ال gamers على ال news، l'actualité وال entertainment زاده. كل جمعه thème جديد وضيوف جدد يرافقونا لمدة ساعتين من زمان here anywhere else في ال ping طايح. طاح طاح طاح، واو يا هو ال ping طاح يا bro. انتم تسمعوا في ال ping طايح على IFM. Thanks Topnet. اليوم حصة خاصة بال challenge، وبطلب منكم باش نكملوا رحلتنا عبر الزمن ونرجعوا نكتشفوا ألعاب ال retro gaming في ال PlayStation 1 مع فراس فريستو ونضال West Informatique. كان هذا برنامجنا لليوم في ال ping طايح. سيسوا ريحكم في الكيس. تحية ليك سفيان في الإخراج، سفيان في الإخراج الرقمي. أنا فرات حميدة معكم au micro. نتعداو tout de suite لل challenge. The Challenge. Fight. اليوم فرحان برشا باستقبال ولد الدار فراس فريستو اللي كان حضر معنا في البرنامج هذا تقريب عامين التالي. فراس فريستو نرحبوا بيك مرة أخرى، أهلا وسهلا بيك. وبيك عايش خويا فرات، ولد الدار كما قلت. ولد الدار يا حسرة، à l'époque وقتها ظهر لي كي تعديت معنا باديس، معنا مرة وحدي الأولى invité وحدي، ومن بعد مع باديس وزبن. تحية لهم التشكيلة. فراس وينك في streaming؟ والله هاني اخر مرة خليتني مع نيمو TV، ومن بعد قصيت كملت القراية، تخرجت تيك توك عم ناول عايش خويا، وسنة عملت test في ال Kick، مازال ما فما شيء، و pour le moment تيك توك، ورجعت يوتيوب اهم حاجة. رجعت يوتيوب. ال test اللي عديته في plateforme de streaming؟ اي Kick، اي اللي هي طلعت جديدة ولا كيفاش؟ هي قديمة ما ولات جديدة في العرب، جديدة هي، جديدة جديدة، ومازلنا كي مشي ما نحن نمشيو هجر، عرفت؟ voilà، خاطر من نيمو برشا مشيو ل plateforme اخرى. ما بعضنا community واحدة و serveur واحد، وهذيك هي، فهمت، تشات واحد presque. وباقي ال stream نحكيو في ال RP ولا؟ اي RP RP. انا واحد من الناس RP Free Fire، انا نلعب راني كل شيء، فهمت؟ كل حاجة عندي عباد تبع فيها. اش فما جديد؟ وين التشكيلة؟ والله كما انا نحكي على روحي، معناها انا هما فما اللي عملوا contrat في ال Kick والكل، انا مازلت pour le moment فما حتى شيء، ان شاء الله ربي يسهل. كما قلت لك رجعت ركزت على اليوتيوب، chaîne ميتة عندها مديدة، رجعت تو نخدم عليها، قاعد déjà نهبط في فيديوهات، ان شاء الله 100 K على قريب، تو 97 و500، ان شاء الله 100 K ناخذ درع اليوتيوب، هذاك ال but الاول، معناها ندورو نرجع له، خاطر بدايتي غادي كاو. وال contenu تاع اليوتيوب كيما ال stream ولا مختلف؟ كل مرة contenu اللي ماشي، تو مثلا ما نعرفش كان تاع كيما نقولوا Google point، معناها نتاع Google Play Store، فهمت؟ فازت كيكة tutorial، حاجات كي تاخذ كيفاش تاخذ giveaways، فازت كيكة، فهمت؟ باهي باهي، هي ياسر و intéressante الحكاية بالنسبة لل gamers اللي مغرومين كيفاش دبر giveaways. كيفاش بالضبط، نقاط Google Play ولي وصول تشارجي بهم في les jeux نتاعك. تيك توك زاد شوية RP، وان شاء الله باش نرجع نلعب des jeux نتاع رعب. RP وتيك توك. فما زاد jeu جديد Arma 3، هذه ان شاء الله باش نبدا بها، انا déjà قاعد بديت فيها، c'est bon بديت ال recorder باش تولي stream ان شاء الله. RP جديد معناها نتاع Arma 3، اسمها نتاع military، معناتها جيش والكل، فازت كيكة، فهمت؟ RP ان شاء الله قاعد نخدم عليها. Dédicace بالمناسبة بالله، نعمل dédicace فرد مرة قبل هاي vas-y قبل ما نبداو، فهمت؟ خاطر برشا. Dédicace كالعادة ساعة لامي وبابا واخواتي ويوسف خويا صغير، تحية لهم، الشات نتاعي والناس اللي معايا وتسبورتي فيا ديما، وربي يخلصوا حل خونا وصاحبنا عزيزوس. Shout out ال community Arma 3 بلها ابو حميد وفالديز، وشكر كبير لل YouTuber التونسي فخامة جريكتي، هذا زاد اللي قاعد يسبورتي فيا باش رجعت تو، هو اللي يوري فيا شنو نعمل السكريبت والكل. حلو ياسر، ان شاء الله بالتوفيق. ان شاء الله ما نسيت حد. لا ان شاء الله، تحية لهم الكل، هانا قلناها وحدها. نضال West Informatique، اهلا وسهلا بك، اول مرة تحضر معنا. اي اول مرة. اي كيفاش؟ شنو هي الدولاب اللي ما بيناتكم؟ برشا خويا فريست وبرشا دولاب معاه، ما شاء الله عليه، خدمنا مع بعضنا، عملنا برشا حاجات. déjà فرح بالشات نتاعي، معناها انا بحكم برشا يسالوني على les PC والكل، وهو عنده معناها بوتيك والكل. و déjà قبل كل شيء انا نعرفه حتى من قبل، انا déjà نستريمي والكل قبل. من ال community معناها مش بعيد، فهمت؟ عرفنا على بعضنا وبديت الخدمة مع بعض الحمد لله. هي ياسر، مرحبا بك نضال، مرحبا بك فراس مرة أخرى. يلا نبداو. نبداو كيما كنت نقول، رانا عملنا نقلة نوعية إلى الماضي في الحلقتين اللي فاتوا، قاعدين نجربوا في ألعاب البلاي ستيشن 1، وتوا justement باش نجربوا لعبة تيكن 3 معك أنت فريستو نضال. شنو ال perso اللي تخيروه؟ انا تو تفكرت مرة بروس لي، العياشي، النمر ذاك، النمر المقنع، راني رجعتني 20 سنة لتالي معناها، فهمت؟ باهي. يلا نختاروا ساعة مع بعضنا، العباد اللي قاعدة تتبع فينا. هذه تيكن 3. باهي، بروس لي contre شكون؟ الكينج مش خايب، راهو قوي برشا. العياشي، وين العياشي؟ العياشي. يلا نعملوا best of 3. ايوه. كيف c'est bon. هاي vas-y. هيا حضر روحك فريستو. باهي، ظهر لي الكينج انت اقوى منه، ماكش فرد catégorie. انا وريته فازم بكري، هو نساه ولا ما يعرفهاش، ان شاء الله ما يعملهاش معايا. عمل دورة X. KO déjà. دورة X فرد وقت. بالضبط، هاي هاك تعرفها. تاع الكينج هذيك. لو وينزا. هاي وينك نضال؟ باهي، juste لحظة بركة فريستو، انزل على كان تنجم تنزل على échappe وتكتيفي الصوت تلقاه، voilà هكا. لحظة. في ال play، استنى سيس خوك. ولا شويني ولا voilà. يا نضال يهديك ربي، مريك لاي شو اللي جي متريني تايكوندو، راني قبل كيك بوكسين. قعد نازل. يا ولدي جرب دورة X فرد وقت. ايه déjà نعمل فيها. ليه تقلبه كله هو يهرب فوق. بكري بالكينج خطفت لي، ما بروسلي ما حبست تمشي ولا يهزوا يمنقلوا يعملوا فازك. باهي، هذا الطرح الاولاني مازال. باهي، كان خطره حطيتهم بكري انا، لحظة برك. هذا كابويرا. ايدي يلا. اخترت X. X c'est bon، باش نبلي كابويرا توا. Round 1. باهي، روندا الطرح الاولاني عند شكون ساعة؟ عندي. عند فراس. هاي ريت فزيت. هذا اللي يشطح break dance. كابويرا اسمها. عرفت يسبامي ما خلانيش نفازي، فهمت؟ شوف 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 كيف خرجت منه، ريت صاحبي. دورة X، دورة يعني دورة X راهي هي الحل. Eddie Gordo wins. Round 2. ساهل نضال، لازمك تجي انت فوراك برجولية. زعما. لازم صح. هاي هاي KO، ريتها ريتها فرات. هاي. اوه اوه اوه. Eddie Gordo wins. هذا طرح ثاني، يلا. ضربة واحدة أخرى، حط الطرح. X. Round 1. Fight. المناتات نتاعك نضال normalement تستانس بيها، ما نعرف هكا المناتات بتاعي ولا شويت. Nina Williams wins. عطاك تريحة مش ربحك هذه. والله كليني قسما بالله. كيف فماش tournoi نتاع تيكان؟ قول انت. يا رسول الله. لا عاد تيكان تو ولات compliqué برشا. قديم هذه. يا والروندا هزها معايا. Yoshimitsu wins. Final round. Fight. ظهر اول روندا تربحها. هاي اول روندا سايبتها له انا رب العالمين. انت شرف. الله الله، c'est bon. في الهواية القاع ما مسوش. نينا ويليامز wins. يلا نضال، اجا هوني. ايوه اقعد غادي مقابل وهاني جايك يا الفر. ايه مرحبا بك. يلا به نرجع لك بالخطوة. باش ترجع لي بديه. باش نقول لك انا شكون. انزل انت خاطرك ملفت ال PC ليك، هاني فهمت تو علاش ربحت. Round 1 fight. لا لحظة، تبدلوا عليا ال place خاطر كنت تخدم بلانيت manette Play 4. لحظة بركة. لحظة بركة خلينا نتفقد. يبعد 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 يبعد. لحظة هاي خلينا نركح اموري هاي. c'est bon ايوا براي. لعبة سهلة، لعبة سهلة. ما سمك في الضرب ياسر مسمين. Eddie Gordo wins. كرم كتبوا فريستو wins. ريتق اكتشاف جديد هذا، أول مرة لا تراني نلعب في كان. برا نحط. يلا حاطط الكينج. خلينا نجربوه. خلينا نربحوا انا. حلاوة برشا، حلاوة. عندك الروندات. لا لا والله لا، ريت عباد خرجت منها مطرحها. تا شوية تواضع برا. Lei Wulon wins. Round 2. Fight. لوح. باهية باهية. طبعا روندا. ربحت انت. عجين توا. عجين. وينو العياش يا اخي؟ مش موجود. ليه ولده لازم ديبلوكيه. انزل. اي مش موجود. ليه ولد العياش؟ Round 1. Fight. سبامي سبامي. طاك طاك. Paul Phoenix wins. Round 2. Fight. عندي الروندة. تعرف كان مستنيتك شوي بركة تربحني كنت راقد عرفت. باهي توا اللي هزها فيها تكتيك راهي مش كيك. اي bien sûr. Final round. Fight. وين الفيش؟ لحظة لحظة لحظة. يا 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 ما قريب الطرف، قريب ياسر الطرف. لا قريب ياسر الطرف. باهي نقلبو وين انقلبني؟ برا زين انت كان c'est bon سكرت. وين انقلبني؟ يلا هذه اول pro بديت نلعب فيها في حياتي. بعدها Pro 6، بعدها Pro 8 هكاك. ولا Winning 11 وبشنو en plus؟ اي version اخرى هي مش تبع ال Pro، فهمت؟ اما نفس style، فهمت؟ نفس العام. ترى انزل انت start. يلا باش نلعب تونس. هي ضعيفة فيها حتى. تونس اقوى équipe فيها دو سانتوس، بوعزي وبدرة، والله génération هذيك، هذايا 99 ظهر لي. يونايتد انا وقت كريستيانو مازال صغير. ليه كلها équipe ات لهنا مش واحد البلدان هاي. باهي عندك انت لما انت ولا عندك شكون؟ لا عندك انت. لا عندي انا. هكا. الثانية لا. هذيك. هكا. باهي. برازيل مالا تمشي لوخ. براسيو. هاي جوها باهي هكا كان فهمت حاجة بوك باي. لا امريكا سوا. 空は青く晴れ渡っています。このスタジアムを揺るがすほどの大きな歓声が皆さんお聞きいただけますでしょうか。こんにちは、ジョン・カビラです。エキシビジョンマッチを。 لازمنا نتفقدوا الفلوس نتاعنا. ترى هذايا c'est bon. بنزل دورة ترى. c'est bon هكا. كيما ال Pro. ايوه. خاطر كي نلعبها manette Play 4 تدخل بعضها. لذا شنو les jeux اللي تلعبهم؟ Forza. كله على Flight Simulator. ال story mode معناها. شوف شوف. ما شفتش انا في بالي مثلث علاش. intercept. ذكرتني في طرح ال Pro وقت في طرح الفيفا. كي جيت عماول انا وش اسمه ولا هدف الاول ضد المنتخب البرازيلي. العاني لو خاطر تونس. باهي. ايه يا راجل مثلث عندي تشوت فهمت؟ بالعكس بيروت عندي. ياك فهمتها ما لقلي. اي طيب. تلعب حليبه. لا ما عندي حتى حاجة. ديما نغلط وليد. على فكرة رجعت نفحتني عليهم اللي جاي غالي شوية نسترمي فيهم والله. رجعت نسترميهم في الكتاب. بيبسي مان تذكرها؟ فما كراش وفما كل شيء. كراش الحب هذيك. فما حتى ريزيدنت ايفل. ايام الزمن الجميل ولا ما نرجع نسترميهم. ريت بالتانا. يعني انا mi-temps انت mi-temps. اها طلع لي حد. تعليقاتك يا سي نضال. دون خرج. اي هذاك عليه سقطت. باش نسبقك في ال score. واو واو واو. ドリブル突破。シュート。 لا لا. والله パス。スレマネー。奪った。出た。チャンスを伺います。細かくつないで。セルビー。 والحارس. キラーパスになるのか。シュー حبيت نغدر. هذاك عليه وقفت انا ما كملتش نجي. كان ترين عليه فرات البارح. لا تريت عليها الحلقة اللي فاتت الحقيقة. انا اول مرة. واسا. トタッチラインを割ります。スローイン。 تخيلها في الحقيقة 3-1 للبرازيل. تونس رابح. تونس. タッチラインを割ります。スローイン。 Tunisie Tunisie. قاعدين جواراتي ما يجروش apparemment مش خالصين. 後ろへ戻して。 هذه عرفتها برازيل made in China. スレマネ。シュート。 هو هكاك راه شنوازية خاطر إيه، برازيل مبسوطة. تجري بال R. クレーンクロスボール。シュート。ディフェンダー سايبونا نمركيو. ここで前半終了。 اه هذا بتاعك. هذا شكون عاد انت باش تخلي بلاصتك. リードしています。 هيا نضال خويا في يدك مهمة صعبة. هات عليك. نجم تجي تكوتشيه راهو. يجي كوتشي شوي. اما كي باش تحكي احكي في الميكرو. 後半戦キックオフ。高いスライディングミドルシュート。見事なオフサイドトラップ。 وين hors-jeu؟ فماش hors-jeu. さあどう攻めるのか。短くつないで。奪ってカウンターアタックか。おっとここからシュート。 هاي حد ما راه تحسها تلعب في الافريق. パスを回す笛ジジ。 سايب عاد شنو البلاد هذي؟ 細かくつないで。これはゴールキック。 juste تحب تحكي احكي في الميكرو يا فيرست هكا بيناتكم. كوتشي كوتشي كريستو بالجول. さあどう攻めるのか。 اه. スレマネ。تسمع كل passe دوف دوف. Centrage تاع كاكا. حط لي فيفا 25 ولا نوحد. نلعبهم ان كل ما جاو pro. عرفت تمشي ال play الصباح تروح كان. لا نقصد version جديدة، حط لي Pro 6 نلعب. وقفت غادي خاطر وقفت غادي ممكن Pro 6 بعدها نقصت ال 13 هكا. فيفا 25 هي صعيبة، ولات تكنيك ياسر. ال Pro اخرها 21 من وقتها ما تبدلت ولا كي football ماتت من وقتها. غلبتها الفيفا بال graphisme الحقيقة. اي حتى ال Pro عندها ناسها راه. ك gaming و stream صحيح. اي كعبات تلعب Pro. انا تو صابه ال Pro اربع مناتات انا وخويا وصحابي زويز كل زوج في équipe فهمت؟ بالصباح. طالب في النظافة نتاع ال tacle. قلت ال gardien باز نقدم. أبهم حاجة في ال jeu هي المثلث، هي ال passe longue ديما غلط. لا يجبد. عملت لي خطة القندس انت. كاستي في راسي. مازلت Free Fire؟ لا ال community نقصد. ما مشيت على روحها العز مشيت. هاي شوفوا بيناتكم شكون يربح. هاي يلا نورونا بالمنتخبات نتاعكم. نضال juste قرب الميكرو ليك. اخترتوا نفس التشكيلة؟ اي نفس التشكيلة. パスを回す。おっと倒された。ロベルタ・カウルス、ゾーンを倒すと言われるこの選手のキック力。 واي شفت، لا لا، جريت كارلوس هذيك، كارو بونت كان شط بك. شكون برازيل؟ تو فهمت البحث، معنات فورات مريقلة، الكارو كارو والاكس اكس. كيما صار لنا المرة اللي فاتت. باش ربح. 細かくつないで。 يلعب عليه. نحن عرفت ما هنيش. さあどう攻めるのか。 بالزهر هو مشات له. クエジジ、リバルド。 المنتخب الوطني التونسي هيمن على المباراة. 短くつないでボールコントロール、クエジジ。 مرة ربحتنا البرازيل بس ما كمل. اسمع، كلها اكسوات صحيح، ما عادش تنزل مثلث. シュート。 ولا. اوه ولا بوت، خلينا replay هذا، خلي. これがゴール。 خليها replay. スーヤ。 شكون هذا حسب رايك؟ 1点が入りました。 حسوا سيلفا. さあもう一度見てみましょう。 حلو، يلا تحب نجربوا ال pro؟ عندك pro؟ pro؟ آه. شنو؟ pro 3 ولا 2 بهذه ولا 6. اما ما كلهم انزل version PS 1، فهمتها؟ مش حلو، نجربوها، انزل يا شاب، انزل. パスを回す。 l'onglet اللي juste بحذاه، juste بعده عادي. كاي رجع الصوت، حط الصوت نتاعها، voilà، وكبرها. OK. يلا، هذه pro 3، pro 2. اول لعبه لعبتها في حياتك نضال؟ اول لعبه pro اي pro 5. اللعبة تغرمت بها؟ اول لعبه GTA. فريستو. اول أنا لعبة منهم GTA. l'RP. سامح. l'RP. اه l'RP. دمان. l'RP على توا par rapport Vice City فريستو. اول لعبه في ال pro. مش اول لعبه في ال pro، اول لعبه لعبتها في حياتك. اول لعبه لعبتها في حياتي. مش ال PES، مش الزربوط، تتذكرش؟ لعبت برشا خاطر مع بعضهم فرد وقت، اما هذوما اللي بديت بال PS 1، فهمت؟ بال Play بديت انا. نمشي نلعب كالناس الكل les jeux هذوما. تقصد كي ولا عندي PC pro 6، pro 2004، وبعد pro 6 هكاك، بعد Need for Speed، بعد GTA، هكاك بشوي. مراحل المراحل. دخل معناتها. استنى استنى. امريكا. باهي، فماش équipe ات هذول؟ فماش. اسمعني، كوريا الجنوبية وكوريا الشماليه. خلط غيظ اليوم. بعد تحطني ذا حطيت فرنسا. ولا المغرب والجزائر، المغرب والجزائر، فما الجزائر؟ فما. تحب نحط فازا كيكا بياتا، نحط انا تونس كالعادة وانت حط مصر ولا؟ مصر. تونس ومصر، باهي. هاي هاي بجنب تونس. فريستو تونس. اكس ترادورا. مربع. دوما الوقت خلوه 10 ولا ب5. قعدوا لنا حسب تقريب 8 دقائق، شنو؟ خلوا قداش؟ 10 دقائق. حط 5، حط 5. حط 5، شوف. 5. كيفاش نعدي؟ تنزل دورة؟ كيفاش تعدى؟ X. ديما X جايبه صاحبي. ديما X. تراه المعلق بين لغة. كيفاه؟ المعلق بين لغة. الله اعلم. C'est l'heure de commencer le match. صور يبدو معلق عربي. On dirait que les deux équipes se scrutent pour savoir comment elles réagissent. Interception cruciale. Touche. والله ساقين عليه. الجول شو يعمل لنا؟ Il l'intercepte. Ça va à contre-courant du jeu. الجول الجول حاول الجول. هذه هي تونس الساعة. Oh, c'est une mauvaise passe. يذلك راه الفرنساوي كيعلق. Il n'y a pas hors-jeu. Au deuxième poteau. Attention. Il tente un tir. Il a dévissé. طبعا ال mi-temps الثاني اعطيني تونس. تنقل. Oh, c'est joli. Il est passé. قبل كنا ال graphisme هذايا نغزروا له طيارة. Oh, beau tacle défensif. Normal ما يجينيش في النوم. ما يجيكش في النوم. ترى كارويكس. ايام الزمن الجميل يا حسن. C'est la fin de la première mi-temps. هات لي تونس. Revenons à la première mi-temps. Bien, commençons la deuxième mi-temps. انا شكون بيرفو؟ بيرفو تونس. Quelle passe! ويننج 11 الحكم ما فهموش. دور الكاكا ولا الكورة سي الحكم. لا لا الحكم موجود اما ما تراوش. Touche. اما فيفا 2 ولا parce que هكا عرفت يعطيك كارتون يدخل الحكم يضربك parce que هكا برسمي رسمي. فهمتش الجول كيف يخرج انا هوني والله. عرفنا مرة فيديو كيفاش يبروب من أول ما بدات يعني من 98 كيفاش تطور. 20 minutes d'écoulées dans la deuxième mi-temps. برسمي تشيخ عليك. L'arbitre siffle. C'est très bien défendu. يجري وكاو. خلف خلف هبلان. Il ne reste que 5 minutes. يرجع يفك بالجول، جول يرجع يدخل يفك ويرجع يشد جول. شو اسمه هو جول مصر؟ حذر حذر. L'artiste est au travail. La défense fait le forcing. En plein milieu. La deuxième mi-temps se termine sur un score de parité. On va jouer la prolongation. ولا راك شاد الدنيا. احنا خويا هكا وصلنا لاخر موعدنا. تروح 250 يعطيك فرنك. الصحة فريستو، يعطيك الصحة نضال. خويا تشرفت جيت بحذاك اليوم. مرحبا بيك. عندك dédicace، كلمة تحب تقولها قبل ما نكملوا؟ لعائلتي برشا، خاصة للوالدة وفريستو زادا وليكم انتوما، و merci beaucoup. يعطيك الصحة نضال، يعطيك الصحة فراس. احنا هكا نكونوا خلطنا لآخر موعدنا لليوم في البينك تايح، ملتقانا نهار السبت الجاي ان شاء الله. تحية ليك سفيان في الإخراج، سفيان زاد في الإخراج الرقمي. أنا فرات حميدة رافقتكم au micro. سامحوني يبقى لي كان نقول لكم bon week-end الناس الكل. تشاو bye bye. شكون طاح؟ شنو طاح؟ واه يا هو البينك طاح يا bro. يلا لانسي ترى. البينك طايح. Thanks Topnet.